Bon chiffre. لا فامي بيان وبيان دونك يلا دخلت من الصال قبل ما نبداو على لا فيديو عواش مبروك الله يدخل عليكم صحه وسلامه وبركه عليا من بولفاف جو سي غبطت عليكم بزاف بون واحد جوج سيمانات جي بريفيري ناخذ واحد جوج سيمانات روبو او ميم طون سا ما بيرمي خدمت لكم على لي سوجي ديال لا رونتري باسكو كي تجي دابا لا رونتري بنادم يلاه كيتقيد في المدارس وبدا تقيد في المدرسه تتبغي او ميم طون تقيد في لاصال كوم سا تبدا المدرسه مع لاصال دونك داكشي علاش هاد لي سوجي اللي غادي يجيو في هاد الشهر هذا سي سورتو لي سوجي ديال لا رونتري بور لي ديبيتون ملي كيدخلوا لاصال كيبغيو يوليو السبوعه دونك بارطاج لا فيديو لصحابك باش نوليو كاملين سبوع حنا هنا كاملين تنتعاون دونك لو بروغرام اللي صوتو بغيت نعطيكم نتوما داكوغ ها هو قيدتو كامل هنا دونك سي ان بروغرام اللي قلت لكم ديبيتون ملي تكون ديبيتون والله داخل لاصال شنو خاصك بعدا تعلم لو موفمون خاصك ليكزيكسيون تكون مزيانه داكوغ ما تقلبش على الثقل ما عندك ما دير به اكطوالمون باسكو تو فا بلوس تو بليسي كوتر شوز غادي تجيبها في راسك غادي تبليسا وغادي تضيع واحد شهرين ولا 3 شهور غادي تجلس داركم بحال ما درتي والو دونك ان ديبيتون كيركز على ليكزيكسيون ديال الموفمون خدم الموفمون مزيان وخدمو بلا شارج خفيفه دونك انا سكو جو كونساي الواحد يدير من يلاه كيدخل لاصال من يلاه كيقول بسم الله دير بعدا واحد 2 سيمين ديال فول بودي هي تخدم الجسم ديالك كامل تخدم الفوق وتخدم من تحت داكور هادشي كيتعلق البنات كيف الدراري ديروا ان فول بودي بغيتكم تخدموا 3 المرات في السيمانه تقدروا تمشيو 2 لاربع الجمعه داكور بوندون جوج سيمانات ركز معايا ها انت شوف جبد ورقه والستيلو كيف داير انا وقيد داكور دونك جوج سيمانات الاولى غادي دير ليا فول بودي داكور غادي تمشي 3 مرات في السيمانه 2 لاربع الجمعه اي كل حصه بغيتك دير ليا تمرين واحد ديال شاك جروب مسكولير باغ اكزومبل الصدر غدير فيه اكزرسيس واحد 4 لي سيري 12 ريبيتيسيون سا مارش كاملين 12 ريبيتيسيون 4 لي سيري غادي دير ليا اكزرسيس في الظهر اكزرسيس بيسبس اكزرسيس تريسبس في الفخاد تا هما اكزرسيس لي مولي اكزرسيس ابدو اكزرسيس داكور باش تعوض الجسم ديالك يولف داك لو نوفيل انفيرونمون باسكو الجسم ديالك حياة كامله هو كوما ودابا غادي تعطيه خدمه جديده داكور ما مولفش عليها دونك لو كور باش يولف عطيه التمارين شويه بشويه داكشي علاش تنصحكم ديروا فول بودي داكور هادي بوندون جوج سيمانات الاولى فاش غادي يفيدكم هاد الفول بودي غادي يفيدكم باش تعلموا التمرين كيفاش كيدار داكور لوحوا عينيكم شوفوا الدراري كيفاش كيخدموا ما فيها عيب سول الدراري اللي كيترينوا كيبان لكم عندهم نيفو افونسي سولهم ما كاين حتى عيب حنا هنا كاملين تنتعاونوا داكور بان لكم شي كوتش سولوه قول لي هاد ليكزارسيس مزيان ما مزيانش اي باش تعرفوا كيل جون ديكزارسيس غير تتقلبوا ان بو سور انترنت ديروا كيلكو ريشيرش بحال حتى انا ملي بديت تندير دي ريشيرش قلب على راسك راك غادي تلقى سا مارش اي تنركز عليها مزيان من دابا قبل ما تبدا لاسونس ديالك كسا فول بودي ولا كسا ملي يلاه غتبدا البروغرام اللي نعطيك من بعد لي زيشوفمون لي زيتيرمون ديما تنركز عليها خذ 10 دقائق اشوف طو اتير سورتو انت لي ديبيوتون الا ما بديتيش لي زيشوفمون لي زيتيرمون راك مشيتي فيها تو ريسك اون بليسيور الوغ كنت يلاه بادي وما خدامش بلا شارج تقدر تبليسا اون فوا دوزتي هاد لي 2 سيمين ديال فول بودي تقدر تبدا لونطرينمون ديالك عادي الوغ عاوتاني جبد ورقه اخرى وجبد ستيلو قيد دونك غادي نمشيو ان ديبيوتون غادي ننصحو ان اونطرينمون ديال 3 فوا باغ سيمين داكور 4 فوا باغ سيمين هادشي يجي من بعد انا عطيتكم ان اونطرينمون ديال 3 فوا باغ سيمين غتخدموا فيه لي موسكل كاملين مي ابسوليومون كاملين داكور حنا هنا ما تنضحكوش هذا اونطرينمون ديبيوتون مي ديبيوتون اسبوع ماشي ديبيوتون ديال لا غام الاخرى دونك اونطرينمون غادي نبداو نعم اخويا تندير فيديو اسمح لي لاندي غادي نمشيو برومي اونطرينمون لاندي غادي ليا طيب 3 لي زيكزارسيس ديال الظهر داكور غتزيدي عليهم 2 زيكزارسيس ديال البيسبس ديما حدي مع ليكزيكسيون ديال الموفمون ما خاصكش تلعب بظهرك اي ركز على البيسبس ما تعاون لا بكتافك وما تعاونش باللومبير هادي سي ان بوين اسونسيال بور لا بروغريسيون ديال البيسبس ديالك مع هادشي غتزيد لي ان اكزرسيس ديال اللور ديال الكتاف داكور علاش اللور ديال الكتاف باسكو ملي تخدم الظهر tu as tendance à solliciter l'arrière des épaules ملي تخدم الظهر تتحس بواحد شويه تتقيسو بحال قلت تتقيسو دونك انت ما حدك تتقيسو فينيه ساليه بان اكزرسيس ديال اللور ديال الكتاف مع هادشي كيجي الظهر دي ترابيز داكور دونك غدير ليا ان اكزرسيس ديال ترابيز اي غادي تسالي ليا بدي زابدو اوبليجي لي زابدو كسا كنتي ديبيوتون ولا كنتي انترميديير ولا كنتي بروفيسيونيل كنتي ليجوند حنا نمشيو مع اللونغاج ديال فيفا لي زابدو ديما كيتخدموا ensuite deuxième
entraînement de la semaine نهار الاربعاء غدير ليا 4 اكزرسيس ديال الفخاد داكور غدير جوج كوادريسيبس اي جوج اسكيو غتزيد معاهم ان اكزرسيس ديال الكتاف لاتيرال راكم عارفين شنو هو اللاتيرال اليفاسيون لاتيرال وغادي تزيدوا ليا 2 اكزرسيس ديال لي مولي تنأكد عليهم كلشي خاصو يخدم لي مولي علاش لي مولي سي لو موسكل بلو ديفيسيل ا فيغ ديفلوبي داكور ما ساهلش تطلع المولي هو اصعب موسكل باش تكبرو داكشي علاش من دابا عودوا على الخدمه 2 اكزرسيس لي مولي داكور نهار الجمعه بغيتك دير ليا 3 اكزرسيس ديال لي بيك ديال الصدر غتزيد عليهم 2 اكزرسيس ديال التريسيبس غتزيد عليهم ان اكزرسيس ديال الكتاف القدام ديال الكتاف باسكو ملي تخدم لي بيك تتقيس واحد شويه القدام ديال الكتاف ما حدك تتقيس القدام ديال الكتاف فينيهم بان اكزرسيس ديال القدام ديال الكتاف وغتسالي عاوتاني بلي زابدو دونك كيف شفتوا راك خدمتو ابسوليومون تو لي جروب مسكولير في هذا البروغرام اللي عطيتكم بالنسبه لي طون دو ريكوبيراسيون غتاخذ ليا دقيقه ونص بين كل سيري وخذ ليا 3 دقائق بين كل اكزرسيس سا مارش وي سي بون هادشي اللي كاين دونك اللي عنده شي سؤال قولوا لي في سباس كومونتير انا سو كو جو كونساي الواحد يدير سي بحال انا ملي بديت بلي كارني لي كارني اللي عندي وكاملين عامرين هاد لي كارني سي تتقيد فيهم لي زيكزارسيس اللي درتي في كل حصه تتقيد لا شارج اللي خدمتي بها في كل حصه لو نومبر دو بوين اللي خدمتي في كل حصه ولو نومبر دو سيري اللي خدمتي في كل حصه هادشي كامل كيخليك كيعاونك في ليفولوسيون ديالك في لا بروغريسيون ديالك خذوا دي كارني شريو من الحانوت ب 10 دراهم وقيدوا اشاك فوا سا مارش دونك انا جوبونس جي في لو تور سا مارش دونك كيف قلت لكم غبرت عليكم مي كلشي غادي يرجع على نورمال دابا دونك فوالا ان بتي بوز بلو بارطاج لا فيديو تابون لا شين بور لي بروشين فيديو ا فينير غير ان بتي ميساج باسكو جو ريسوا هادشي بزاف في سناب داير كيقول لك ملي ما تنبغيش نمشي لاصال باسكو تنخاف من لو ريغار دي زوط كيخاف الواحد يبقى يشوف فيه ويحنزز فيه وهو ديبيوتون غير ديتوا قول في راسك بان حتى هو ملي يلاه بدا كان في هذيك لا سيتوياسيون داكور دونك ما عندك مناش تخاف سير لاصال ذيبها ليا دون ليا لاصال مي لو بلوز امبورطون هو دير اللي في جهدك انت باش توصل لوبجيكتيف ديالك داكشي اللي كيقول شي لاخر ما كيهمكش داكور خليك في تا بروبر بول وصل للهدف ديالك هادشي اللي غنقدر نقول لكم الدراري غادي نخليكم هنا جيسبر تكون عجباتكم كيف ديما لي تيشيرت لاينز اتليتيكس لو لين ديال السيت هو هنا تحت بغيتي ناقص 10% موان 10% دو ريدكسيون دخل الكود ديالي بنجي 10 باش تبع لا بريز دو ماس غنرجع لا بريز دو ماس ولي زونطرينمون لو سناب في لا فان دو لا فيديو كيف ديما باش ابونا لاشين وراك هنا باش تشوف فيديو موتيفاسيون وراك هنا شوف الفيديو الجايه.